السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال l'introduction aux sciences économiques ولا introduction à l'économie الخاص بالسمستر 1 ديال الباشلور بكالوريوس إيكونومي et gestion جميع لي فيليير ديالو، et aussi pour la licence fondamentale S1 et جزائر SSC S1 et aussi pour tous les étudiants et les étudiantes qui ont l'introduction à l'économie ou qui ont l'économie en général, jamais les établissements publics ou la privés. Donc, la séance d'aujourd'hui, c'est la partie numéro 11. Donc, on va faire l'explication du cours, de l'activité, le chapitre de l'activité économique, des habitudes de la science faita. Donc, le Inch'Allah, nous allons un sujet très important, les agents économiques. ou les secteurs institutionnels. كما شرحت لكم في لاسيونس اللي دازت قلت لكم بان l'activité économique est واحد l'ensemble des actions et des relations اللي كتكون entre les individus dans une économie. دونك هاد les individus اللي هما ضروريين خاصهم يكونوا باش تكون النشاط الاقتصادي. يعني مثلا ناخذ غير البيع والشراء، واش ممكن انه يكون البيع والشراء في واحد البلاد بلا اجون بلا اشخاص؟ ما يمكنش. ضروري من لي اجون ايكونوميك، يعني ضروري من لي زونتربريز اللي كينتجوا ديك السلعه باش يبيعوها، ضروري من لي كونسوماتور اللي هما لي ميناج باش يقدروا يشريو من عندهم يستهلكوهم، ضروري من الدوله اللي كتدعم الشركات واللي كتحفظ الامن واللي كدير لي انفراستركتور واللي بزاف الحوايج، ضروري من لي بنك اللي كيمونوا هاد الشركات، وضروري من لو غيس دو موند اللي كنتعاملوا معاه بلي زيكسبورطاسيون ولي زامبورطاسيون. دونك يعني ان لي زاجون ايكونوميك هما هادو ولا اوسي كيتسماو لي سيكتور انستيتيسيونيل، هادي اسميه اخرى ديالهم، نقولوا اجون ايكونوميك ولا سيكتور انستيتيسيونيل. دونك نبدا اول حاجه بالديفينيسيون. نبداو بالديفينيسيون. Donc, l'agent économique ou le secteur institutionnel. L'agent économique, donc, est une catégorie ou le groupe ou la groupement, une catégorie ou le groupement homogène. يعني متجانسة، واحد الجروب homogène، un groupe homogène qui regroupe واحد الجروب واحد الكاتيجوري qui regroupe les décideurs qui réalisent des opérations identiques. Des opérations identiques et ont des spécificités communes. Donc هذا هو الديفينيسيون ديال l'agent économique ولا secteur institutionnel. دونك agent économique بالعربيه الفاعل الاقتصادي، حيت دابا كاين الفاعل، حتى اوسيت داك لو تيرم ديال اكتور، نقدروا نقولوا اكتور ايكونوميك، نقدروا نقولوا unité économique، نقدروا نقولوا unité institutionnelle بحال. دونك لاجون فاعل اقتصادي، دونك هو اللي كيدير داك الفعل الاقتصادي. دونك باش يكون واحد الفعل اقتصادي خصو فاعل، اجون ايكونوميك. دونك لاجون ايكونوميك هو واحد المجموعه متجانسه كتكون من ديسيدور، ما باش نقول انا اشخاص حيت هنا كنهضروا على بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال، يعني كتكون من دي زانديفيدي. دونك ديسيدور ولا دي زانديفيدي كي رياليز دي اوبيراسيون ايدونتيك، يعني كيديروا عمليات اقتصاديه بحال متشابهه ايدونتيك، اي دي سبيسيفيتي كومان، وعندهم واحد الصفات مشتركه. يعني لي زاجون دابا مثلا لي زونتربريز كلهم
كيديروا ميم اوبيراسيون اللي هي لا برودكسيون. دونك هادو كيتجمعوا في ميم كاتيجوري. دونك هادو كيشكلوا واحد الاجون ايكونوميك ديالهم. لي ميناج كلهم كيستهلكوا. دونك لي ميناج هذا كاتيجوري ديال المستهلكين سميتو الميناج. داكور. يعني ان اجون ايكونوميك هو ان انسومبل ولا ان groupement homogène des individus qui réalisent des opérations économiques identiques et ont des spécificités communes. الفعل الاقتصادي هو مجموعة متجانسة من الأفراد اللي كيقوموا بنفس النشاط ولا العمليات الاقتصادية متشابهة. يعني كلهم كيديروا الإنتاج ولا كلهم مثلا كيستهلكوا وعندهم صفات مشتركة. دونك بالنسبة لي زاجون ايكونومي ولا لي سيكتور انستيتيسيونيل، لي زاجون ايكونوميك دونك يميزو اونتر جوج ديال الانواع. عندنا اجون ريزيدون وكاين اجون نون ريزيدون. نون ريزيدون هادو ريزيدون يعني هادو كاينين في لو تيريتوار ايكونوميك دو بي. ريزيدون هادو كاينين à l'intérieur du territoire. وراه شرحت لكم سي كوا لو تيريتوار، يعني دوك لي كومبوزونت كلشي تيريتوار ايكونوميك d'un pays. D'accord. Mais quand on dit non raison, donc qui est à l'extérieur des territoires économiques d'un pays. D'accord. Donc agent résident مقيمين، الفاعلين الاقتصاديين المقيمين في البلد. دونك هادو كاينين في داخل المجال الاقتصادي ديال البلد. يعني مثلا كنقولوا لي زاجون ريزيدون ماروكان هما هادوك لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين في التوريتوار ايكونوميك دي ماروك. كنقولوا اجون نون ريزيدون هادو كاينين في الخارج الاكستيريور لا برات المجال الاقتصادي ديال البلاد. دونك هنا كاين واحد الحاجه مهمه، كيفاش كنعرفوا بان هاد الاجون ريزيدون ولا ماشي ريزيدون؟ لو كريتير ديال الريزيدونس. دونك لا ريزيدونس ولا كنقولوا ان هاد الاجون ريزيدون دونك سي ان اجون ولا ان انديفيدي qui effectue des opérations économiques dans un territoire économique pour une période. Cette période est égale à une année. Donc اكتبها لكم هنا. Un agent résident est un agent qui effectue est un agent qui effectue des opérations économiques dans un territoire économique d'un pays pour une période supérieure ou égale à une année. يعني باش نقولوا ان هاد لاجون ريزيدون مقيم، يعني خص هاد الاجون هاد الشخص هذا كيلكو سوا بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال انتربريز ولا ميناج ولا اللي كان، خاصو يدير دي زوبيراسيون ايكونوميك في واحد البلاد في لو تيريتوار ايكونوميك ديال واحد البلاد في واحد المده اللي خاصها تكون اكثر من عام. سيبيريو ايكال اكثر من او يساوي عام. يعني مثلا الا جانا مثلا واحد توريست جا سكن في المغرب، توريست
جا دوز في المغرب 6 شهور، هو راه كيدير دي زوبيراسيون ايكونوميك، راه كيشري السلعه، كيستهلك، راه اوبيراسيون ايكونوميك، كيدير لا كونسوماسيون. جلس في المغرب 6 شهور ومشى لبلادو. واش غنعتبروا بان هاد التوريست اجون ريزيدون؟ نو، ما كيتعتبرش اجون ريزيدون. علاش؟ لان الشرط هو انه يدير دي زوبيراسيون ايكونوميك في اكثر من عام. هو يلا دوز 6 شهور. مثلا واحد الشخص جا للمغرب اجنبي، ولا شركه اجنبيه جات للمغرب ودارت دي زوبيراسيون ايكونوميك واحد المده طويله هي في المغرب اكثر من عام، دونك كنعتبروها اجون ريزيدون. دونك هذا هو الفرق باش تميزوا بين اجون ريزيدون اي اجون نون ريزيدون. بالنسبه لي زاجون ريزيدون فيهم 5 ديال لي كاتيجوري. كنلقاو لي ميناج، نشرح لكم ابري. كنلقاو لي سوسيتي نون فينونسيير. لي ميناج هما لي كونسوماتور، المستهلكين. هاد لي سوسيتي نون فينونسيير هما لي زونتربريز، شركات. كنلقاو ادمينستراسيون بيبليك، هي الدولة والمؤسسات ديالها. كنلقاو لي زانستيتيسيون فينونسيير اللي هما لي بنك والمؤسسات البنكيه ديال التمويل، لي بنك، لاسيرونس اكسيتيرا. وكنلقاو الاي بي اس بي ال انستيتيسيون بريفي sans but lucratif، اللي هما لي زاسوسياسيون، الجمعيات، لي كلوب سبورتيف، لي بارتي بوليتيك، الاحزاب السياسيه، لي سانديكا، النقابات. بالنسبه لهاد لي زاجون نون ريزيدون كاين واحد اللي هو ريست دو موند، ار دي ام، ريست دو موند. دونك هادو هما لي زاجون. هادشي راه نهضروا عليه بالتفصيل، كل اجون غناخد لكم سيونس ديالو نشرحو لكم مزيان. دونك هذا هو التقسيم. دابا نشوفو لي كريتير. Les critères de classification des agents. شنو هو الكريتير ديال كلاسيفيكاسيون دي زاجون؟ علاش علاش دخلنا ميناج هادو؟ دونك لا الكريتير كاين دو كريتير. اول كريتير اللي هو لا فونكسيون برينسيبال. والحاجه فونكسيون برينسيبال النشاط الاساسي، يعني نقولوا فونكسيون برودكسيون، واش برودكسيون، كونسوماسيون، فينانسمون اكسيتيرا. فونكسيون برينسيبال يعني اللي عندهم نفس تيب ديال البرودكسيون كيدخلوا في ميم كاتيجوري، اللي عندهم ميم تيب دو كونسوماسيون يدخلوا في ميم كاتيجوري، اللي عندهم مثلا الفينانسمون كيدخلوا ميم كاتيجوري. يعني اول حاجه هو الفونكسيون برينسيبال ولا النشاط الاساسي. داكور. دوزيام كريتير هو لوريجين دو ريسورس، المصدر ديال التموين ديالهم. واش مثلا بنقول اوريجين دو ريسورس يعني واش الصالير، واش شيفر دافير، واش امبو اكسيتيرا. لوريجين دو ريسورس المصدر ديال الريسورس ديالنا حتى هو سي ان كريتير كنعتمدوا عليهم. دونك لا كلاسيفيكاسيون دي اجون ايكونوميك كيكون بدو كريتير، لا فونكسيون برينسيبال et l'origine de ressources. بجوجهم ماشي واحد فيهم، بجوجهم. la fonction principale et l'origine de ressources. j'espère انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. راه يلا شرحت لكم لي زاجون ايكونوميك التعريف ديالهم. دونك نحاول ندير لكم كل اجون بوحدو، يعني نشرح لكم لي ميناج مزيان وتفهموه. ابري ندير لكم بارتي على لي سوسيتي نون فينانسيير لي زونتربريز. ابري كل اجون غنديروا ليه فيديو ديالو خاص باش تفهموه. دونك جيسبر انكم استفدتوا. او ريفوار حتى الفرصه القادمه ان شاء الله. السلام عليكم.